هو واحد من نجوم التلفزة التونسية، وهو اللي عاونه المسرح باش يتعلم يقرأ ويكتب. في ذاكرة المسرح التونسي اليوم نحكيه على الممثل القدير عيسى حراث. عيسى حراث بدأ مسيرته مع فرقة الكاف في ستينات القرن الماضي، انتقل من بعدها للمسرح الوطني التونسي وفرقة مدينة تونس للتمثيل. قدم عيسى حراث في مسيرته أكثر من 50 عمل مسرحي، أهمهم عطشان يا صبايا وعلي بن خديهم بي الشعب. شارك في أهم الأعمال اللي تعرضت في التلفزة والسينما التونسية. خليت حسين في حالة تصعب على الكافر. لا حول ولا قوة إلا بالله. رقية رقية. كما فيلم عصفور السطح، مسلسل الدوار، مسلسل ضفائر، مسلسل عنبر الليل، مسلسل الريحانة، مسلسل قمرة سيدي المحروس، مسلسل صيد الريم، وآخرهم مسلسل قلب الذيب والفوندو. شنو؟ بابا سليح عايش وسليح تغش علينا توا هكا مع شنو؟ شنو لله يا حسن نوارة ماك تعرفها ولا نسيتها؟ هكا هو يا دحداح من غيبانة تحضر انت. رغم غيابه على المسرح اللي دام تقريبا 10 سنوات، لكنه مازال يعتبره أكسجين، وكيف يبعد عليه يتأثر ويمرض. حبه للفن اللي قدم فيه خلى التوانسة مازالوا يتفكروا أغلب أعماله والأدوار اللي قدمهم.